بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. خوتي التفاعل راه نقص بزاف بزاف في القناة، ما على باليش علاش. نتمنى لكل محبي القناة والمتابعين يدعمونا بال j'aime للفيديو باش تشجعوني نزيد نجيبكم سيارات افضل وباسعار افضل، ما راحش تلقاوهم في بلايص واحد اخرين. بلا ما نطول عليكم خوتي، خلونا نبداو. كيما راكم تشوفوا خاوتي العزاز، راني جبت لكم بيجو 207 année 2012، moteur essence 1.4، 95 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 205,000، couleur blanche، فيها climatisation، l'ABS، radar de recul، direction assistée، phare antibrouillard، alarme، jantes alliage، feux de jour، vitres électriques. ولا هكاك السيارة نقية بزاف، ما فيهاش صبيغة، zéro zéro peinture، moteur قالك مليح، ما يسخن ما ينقص. سوموه 112 مليون. السيارة راهي ولاية معسكر، اللي عجبته يتواصل مع مولاها، رقم الهاتف 05 52 72 28 40. كما عودناكم خوتي غير les affaires، راني نجيب لكم بيجو 301 Active année 2015، moteur essence 1.2، 72 chevaux، la boîte manuelle، مشية 127,000، couleur blanche. السيارة شابة ما شاء الله كما راكم تشوفوا خوتي، مولاها طال فيها 120 مليون prix fixe. السيارة راه مولاية Alger، رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 05 53 73 60 50. ارقام الهواتف راح تلقاهم في صندوق الوصف اسفل الفيديو ثاني خوتي. الناس يسقسوني على سيتروين، انا نجيب لكم affaire شابة بزاف خوتي. عندنا Elysée année 2013، moteur essence 1.2، 72 chevaux، فيها la boîte manuelle، ماشية 161,000، couleur blanche، فيها climatisation، l'ABS، direction assistée، phare antibrouillard، vitres électriques. مولاها طال فيها 115 مليون وفيها مساعدة، اللي عجبته يتواصل مع مولاها وي négocier معاه. السيارة راه مولاية غليزان، رقم الهاتف 05 52 64 67 50. مازلنا في les affaires خوتي، ما تروحوش بعيد. اللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل الجرس، واللي مازال ما خبطلناش j'aime للفيديو يخبط لها j'aime. كيما راكم تشوفوا، راني جبت لكم كيا بيكانتو بوب année 2015، moteur essence 1.4، la boîte manuelle، ماشية 270,000، couleur gris، فيها climatisation، l'ABS، l'ESP، direction assistée، alarme، feux de jour، vitres électriques. مولاها قاك طلب فيها 130 مليون négociable. السيارة راهي مولاية Alger من العاشور بالضبط، رقم الهاتف 05 54 60 12 91. نروحو لداسيا لوغان année 2014، moteur essence 1.2، 75 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 280,000، couleur gris argent. مولاها قالك فيها l'aile وال capot، ال moteur قالك مليح، ما يسخن ما ينقص، طال فيها 120 مليون négociable. السيارة راهي مولاية برج بوعريريج، رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 06 96 13 32 39. مازلنا في les affaires خوتي، اللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك، واللي مازال ما خبطلنا j'aime للفيديو يخبط لنا j'aime، وتفرجوا الفيديو حتى النهاية باش تلقاو السيارات اللي راكم تحوسوا عليهم. كيما راكم تشوفوا، راني جبت لكم بيجو 208 année 2013، moteur essence 1.2، 82 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 303,000. مولاها قالك ساموني 95 مليون. السيارة راهي مولاية ورقلة، رقم الهاتف 06 71 23 69 19. مازلنا في les affaires، راني جبت لكم رونو كليو Campus année 2014، moteur essence 1.2، 16 valves، 75 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 236,000، couleur blanche، فيها climatisation، l'ABS، direction assistée، rétroviseurs électriques، jantes alliage، vitres électriques. مولاها قالك السيارة فيها soubassement، ال moteur قالك مليحة، ما يسخن ما ينقص، سوموه 102 وماهيش بعيدة. اللي باغي يتواصل مع مولاها، السيارة راهي مولاية معسكر، رقم الهاتف 07 70 89 81 17. نروحو لبيجو 505 année 89، moteur 2.0 la 11، مولاها قالك la tôle ما فيهاش صبيغة، zéro zéro peinture، فيها série بنوات جدد، سوموها 34 مليون. السيارة راهي ولاية بجاية، رقم الهاتف 06 55 14 55 63. نروحو لمحبوبة الجماهير سوزوكي ماروتي 800 année 2012، moteur essence 0.8، 47 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 64,000، couleur gris. مولاها قالك la tôle فيها شوية صبيغة، الموتور قالك مليح، ما يسخن ما ينقص، سموه 47 مليون وماهيش بعيدة بزاف. قالك السيارة راهي ولاية بومرداس، رقم الهاتف 05 54 31 16 84. الناس يسقسوني على 206، راني جبت لكم حبة شابة ونقية بزاف خاوتي، année 2007، moteur essence 1.4، 75 chevaux، ماشية 295,000، couleur gris souris. ولا هكاك السيارة نقية بزاف بزاف، ما فيهاش صبيغة، zéro zéro peinture، moteur قالك ماشي محلول، يمشي 10 على 10، طلب فيها 85 مليون négociable. قالكم عيطولي ونساعدكم. السيارة راهي ولاية تيزي وزو، رقم الهاتف 05 53 76 25 16. معنا محبوبة الجماهير سيارة الزوالي شيري كيو كيو année 2012، moteur essence 1.1، 68 chevaux، la boîte manuelle، مشية 295,000، couleur blanche. مولاها هكاك السيارة نقية، la tôle نقية، ما فيهاش صبيغة، zéro zéro peinture، سوموها 52 مليون، اللي عجباتو يزيد له شوية ويديها بصحتو. السيارة راهي ولاية Alger من عين البنيان بالضبط، رقم الهاتف 05 55 18 00 09. الزوالي اللي حاب يخدم، راني نجيب لكم رونو كانغو année 2002، moteur diesel 1.9، 65 chevaux، la boîte manuelle، ماشي 425,000، couleur blanche. مولاها قالك السيارة ما شاء الله، الموتور روح به وين حبيت. الزوالي اللي حاب يخدم يعيط له وي négocier معاه للسومة، سومة 65 مليون. السيارة راهي ولاية بومرداس، رقم الهاتف 05 61 13 31 92. نروحو لسيارة تاع زوالي واحد أخرى، فيات بانتو classique année 2002، moteur diesel 1.9، 60 chevaux، la boîte manuelle، مشية 350,000، couleur blanche. مولاها هكاك السيارة فيها suspension جديدة، سوموها 43 مليون. السيارة راهي ولاية Alger من زيرالدا بالضبط، رقم الهاتف 05 54 75 48 00. مازال كاين les offres خوتي، اقعدوا ما تزابيوش من الفيديو. راني نجيب لكم هونداي ماتريكس année 2008، moteur diesel 1.5 CRT، 110 chevaux، la boîte manuelle bien sûr، سوموه 90 مليون. السيارة راهي ولاية معسكر، رقم الهاتف 07 70 89 81 17. الناس يسقسوني على رونو اكسبريس، راني نجيب لكم حبة شابة بزاف خاوتي، année 96، moteur diesel 1.9، 65 chevaux. مولاها قالك فيها moteur 1.9، la tôle مليحة كيما راكم تشوفو، طلب فيها 52 مليون prix fixe. السيارة راهي ولاية وهران من الثانية بالضبط، رقم الهاتف 07 97 63 16 44. أرقام الهواتف تلقاهم في صندوق الوصف تاني خاوتي. DFM Urbine année 2008، moteur essence 1.1، la boîte manuelle bien sûr، couleur blanche. سيارة تاع الزوالي اللي حاب يخدم، سوموه 42 مليون، قالك زيدوا لي شوية ونبيع. السيارة راهي ولاية بومرداس، رقم الهاتف 05 52 62 44 61. نروحو للعملاق الألماني فولكسفاغن باسات année 2000، moteur diesel 1.9 TDI، 115 chevaux، la boîte manuelle، ماشي 420,000، couleur gris. مولاها قالك la tôle مليحة، فيها غير شوية les retouches. الموتور قالك مليح، ما يسخن ما ينقص، روح به وين حبيت. طالب فيها 67 مليون négociable، قالكم عيطولي ونساعدكم. السيارة راهي ولاية تيزي وزو. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 0549252456. عندنا سيارة تاع الزوالي واحد أخرى، Volkswagen Golf 2 année 86، moteur essence 1.8، 90 chevaux، la boîte manuelle bien sûr، couleur blanche. السيارة تاع الزوالي اللي باغي يكسب، سموها 48 مليون. السيارة راهي ولاية قسنطينة. رقم الهاتف 0540678469. عندنا Suzuki Alto année 2007، moteur essence 1.0، 68 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 328 ألف، couleur blanche. مولاها قالك la tôle مليحة، فيها غير quelques retouches صغار. طلب فيها 58 مليون، prix fixe آخر كلمة. السيارة راهي ولاية بومرداس. رقم الهاتف 0554085880. خوتي، التفاعل راه ناقص بنسبة 90% في القناة، ما على باليش علاش. نطلب من كل محبي ومتابعين القناة يدعمونا بال j'aime للفيديو، واللي مازال ما اشتركش القناة يشترك ويفعل الجرس باش يلحقوا الفيديوهات هو الاول. واللي راح يحوس على اي نوع من السيارات يحطها في تعليق وراح نديرها في الفيديوهات الجايين. واللي باغي يبيع السيارة تاعو يتواصل معنا ورايحين نديروها له في الفيديو الجاي ان شاء الله. والى هنا نكون قد وصلنا لنهاية الفيديو، تهلاو في رواحتكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.